قال عليه الصلاة والسلام عندما كان يدعو للمريض كان يقول: اللهم رب الناس أذهب الباس واشفه أنت الشافي، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. هل فهم هذا الاسم من يقول لولا الطبيب الفلاني ما صرت زين، لولا الدواء الفلاني ما تشافيت؟ وأين الله عز وجل؟ نفس المرض عند فلان وعند فلان، هذا يأخذ هذا الدواء وهذا نفس الدواء، هذا يشفى وهذا يزداد سوءا. من الذي شفاه؟ من الذي رحمه فعفاه؟ إنه الشافي جل وعلا. اللي يذهبون لبيوت الرقاة، يذهب إلى فلان ويقرأ عليه، فلان يقرأ عليه، استغرب كيف تتعلق قلوبكم بهؤلاء الناس. يقولون روح عند فلان ترى ينفخ عليك وخلاص، يمسح عليك وخلاص. سبحان الله، أليس الله هو الشافي؟ قالوا لأبي بكر قبل موته: هل رآك الطبيب؟ قال: نعم رآني. قال: ماذا قال؟ قال: إني فعال لما أريد. أبو بكر يفهم أن الطبيب نعم تداووا يا عباد الله، مو عيب ولا غلط ولا حرام، بل هذا الصح، لأن الله ما أنزل داء إلا أنزل له دواء، وقال: يا عباد الله تداووا، ابحث عن الأسباب. لكن الشافي الحقيقي من؟ إنه الله، إذا مسك بضر لا كاشف له إلا هو، لا يشفي على الحقيقة إلا الله. يقول الطبيب حق المريض: خلاص ما في أمل وانت راح تموت، كلها أيام وتودع الدنيا. يعيش المريض سنوات ويموت الطبيب قبله، لأن الشافي من؟ هو الله. اللهم رب الناس أذهب الباس واشفه أنت الشافي. فالله عز وجل هو الشافي، وهو من يعافي عباده ويشفيهم من أمراضهم. الله يا